الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أيها الأحبة، توقفنا وإياكم إلى ما دون غزوة بدر، وحينما هيأ النبي صلى الله عليه وسلم المدينة وأرسى القواعد في الأخلاق والتعامل، وكان الإخاء بين المهاجرين والأنصار، ثم بدأ النبي صلى الله عليه وسلم يؤمن خارج المدينة، ولكي يكون له القوة والمنعة، ولكي يكون من حول المدينة إما معه أو أنهم لا يكونون ضده. فبدأ النبي صلى الله عليه وسلم يرسل السرايا ومجموعة من الصحابة لكي يتعاقدوا بعهود مع القبائل المجاورة للمدينة. وكذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم ليحقق هدفاً عظيماً، وهو إظهار قوة الإسلام وقوة المجتمع المسلم، وأنهم أصبحوا ضعفاء، بل تغيرت كل الموازين. فمن السرايا كثيرة، منها سرية سيف البحر في رمضان في السنة الأولى للهجرة، وكذلك سرية رابغ في شوال، وكذلك سرية الخرار في ذي القعدة السنة الأولى للهجرة، وكذلك غزوة الأبواء وهي أول غزوة غزاها النبي صلى الله عليه وسلم، وكذلك غزوة بواط في شهر ربيع الأول من السنة الثانية للهجرة، وغزوة سنوان في شهر الربيع، وغزوة ذي العشرة في جماد الأولى، وكذلك سرية نخلة. معنا وقفتان في سرية العشرة وسرية نخلة. سرية العشرة أيها الأحبة كانت هي بداية سبب غزوة بدر الكبرى التي سوف تأتي معنا الليلة، وذلك أن قافلة عظيمة خرجت من مكة تريد إلى بلاد الشام، فأراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يأخذها، فوصل إلى المكان وقد سبقوا بذلك المكان بيوم أو يومين وقد سلمت تلك القافلة، فانتظروها وهي عائدة، فعودتها كانت سببا لغزوة بدر. أما سرية نخلة فالنبي صلى الله عليه وسلم أرسل مجموعة من الصحابة وأعطاهم كتابا وقالوا لا تفتحوه إلا بعد يومين، فتوجهوا، وبعد يومين فتح الصحابي الرسالة، وإذا النبي صلى الله عليه وسلم يأمره أن يأتي إلى مكان كذا وكذا ويلتقي بقافلة هناك ويأخذها ويأتي بها إلى المدينة. فخير الصحابة رضي الله عنه، فكلهم وافقوا أن يذهبوا معه، فتوجهوا والتقوا بتلك القافلة، وقتلوا فيها من قتلوا، وأسروا فيها 2، وأخذوا الإبل وساروا بها إلى المدينة، فكانت أول أسيرين وأول قتيلين وأول غنيمة أخذوها المسلمين. الإشكالية التي حصلت أيها الأحبة أن تلك السرية كانت في آخر يوم من شهر رجب، وهو شهر الله المحرم، فترددوا إن بقوا حتى ينتهي الشهر فسوف يدخل تلك القافلة إلى مكة، وإن غزوهم فقد غزوهم في أشهر الحرم، فكان أن أملى عليهم أنفسهم أن يقاتلوا، فقاتلوهم وأخذوا تلك الغنيمة. فبلغ الأمر إلى كفار قريش، فقالوا إن محمد وأصحابه لم يحترموا الأشهر الحرم. والله جل وعلا أنزل في كتابه الكريم أن قتال الكفار المسلمين وإخراجهم من ديارهم أشد كفراً والفتنة أكبر من القتل. ثم بعد ذلك أيها الأحبة جاءت القافلة التي كادوا أن يأخذونها قادمة من بلاد الشام. وصل الخبر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وأرسل 2 من الصحابة يتفقدون القافلة، فوجدوها عن بعد عن المدينة، فمباشرة هيأ النبي صلى الله عليه وسلم نفسه، وأخذ من استطاع أن يأتي مع النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يتهيأ عليه الصلاة والسلام للقتال، وإنما أنه سوف يستولي على تلك القافلة ويذهب. فخرج بخيلين بفارسين فقط و100 ناقة، وكان العدد ما يقارب من 317 إلى 313، ولم يكن يتهيئون لقتال، وخرجوا مع النبي صلى الله عليه وسلم لكي يعترضوا تلك القافلة، ولعلمهم بأن القافلة عظيمة وكبيرة.
لما توجه النبي صلى الله عليه وسلم جعل الجيش قسمين، قسم المهاجرين وقائدهم علي بن أبي طالب، وقسم الأنصار وقائدهم سعد بن معاذ. ثم توجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى بدر، وبينما هم في الطريق إذ وكان أبو سفيان حريص على القافلة فيتنبأ بالأخبار، فلما سأل أحد الرعاة الذين مر عليهم فقال: هل تشكون في أحد؟ هل ترون شيئا؟ فقالوا: لا، إلا شخصين لديهم ناقتين أناخوا عند تلك النخلة ثم ذهبوا. فذهب إليها فأكرمكم الله وأكرم المجلس، وجد فيها في ذلك المكان بعرا لإبلهم، ففتها فوجد فيها نواة التمر، فقال: والله أن هؤلاء أصحاب محمد. فمباشرة أخذ القافلة وتوجه بها غربا جهة الساحل، ثم مباشرة أرسل رسالة بأحد معه إلى كفار قريش أن أدركوا قافلتكم فإن محمد وأصحابه سوف يستولون عليها. أسرع المرسول إلى كفار قريش في سرعة كالبرق ليخبرهم بالأمر، حتى أنه جدف أنف ناقته وشق ثوبه وقال: اللطيمة اللطيمة أنقذوا قافلتكم فإن محمد وأصحابه سوف يأخذونها. مباشرة انتفض أهل مكة لأن فيها أكثر أموالهم، فاجتمعوا من استطاع أن يحمل بنفسه ومتاعه وناقته وليخرج، حتى قيل أنهم اجتمعوا ما يقارب من 1300 رجل، معهم ما يقارب من 100 فارس، وأعداد من الأبل لا يحصى، ولهم ما يقارب من 600 درع. ثم خرجوا، كان حتى الذي لم يستطع أن يخرج منهم أمية بن خلف، فكان له دين على صاحب له، فقال: أسامحك في الدين، وخرج عنه. فخرجوا أفواجا بعضهم وعضيدهم وبكل ما يملكون قتالا للنبي صلى الله عليه وسلم والمسلمين. تحرك الجيش، فلما ذهب أبو سفيان بالقافلة إلى جهة الغرب ثم شعر بأمان القافلة وأنها سلمت، أرسل مرسوله إلى كفار قريش أن القافلة سلمت من محمد وأصحابه، فإن خرجتم لحمايتها فعودوا، يعني سلمت القافلة لا نحتاجكم. فوصلت الرسالة إلى أبو جهل قاتله الله، فنظر إليها وقال: والله لا نعود، وأن نأتي بدر ونشرب الخمر ونضرب القينات حتى تعلمنا العرب وتهابنا. وكان من بعض القبائل من رفضوا هذا الأمر، منهم بني زهيرة، فعادوا ما يقارب من 300 شخص، وتوجه البقية مع أبو جهل إلى بدر. في هذا الموطن أيها الأحبة قام النبي صلى الله عليه وسلم وقد تغير عليه القضية. أولا فهو خرج لمقالاقات القافلة وأخذها ولم يخرج للقتال. الأمر الآخر أن أغلب من في الجيش من الأنصار، وكان تحالفهم في بيعة العقبة التي ذكرناها لكم سابقا إنما يحمونه ويقاتلونه في أرجاء المدينة، فلم يتعاهد معهم للقتال خارج المدينة. فاجتمع صلى الله عليه وسلم بالمجلس الاستشاري ما بين الأنصار والمهاجرين وطلب منهم المشورة، فقام أبو بكر وقال: خيرا، ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم وجلس. ثم قام عمر وقال: خيرا، فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم وجلس. ثم قام المقداد بن أسود وقال: خيرا، ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم وجلس. ثم سكت القوم، فقام سعد بن معاذ وقال: يا رسول الله لعلك تعنينا. قال: نعم. فقال: يا رسول الله أتيتنا فنصرناك وآزرناك، والله أننا معك، ولن نقول كما قال قوم موسى لموسى: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون، بل نقول: اذهب أنت وربك فقاتلا إنا معكم مقاتلون، والله لو خذت بنا برك الغماد لخذناه معك. فاستبشر النبي صلى الله عليه وسلم بكلامه وموقف سعد، وكيف أنه لا يخذله رضي الله عنه في هذا الموطن، وكان من خلفه قومه لم يرفضوا له رأيا. فقال: أثنى النبي صلى الله عليه وسلم ودعا لسعد ودعا للأنصار، ثم تحرك صلى الله عليه وسلم إلى
موقعة بدر. وهم في الطريق أيها الأحبة كانوا يستكشفون الأمر ويرسلون السرايا لكي ينظروا كيف القضية وأين كفار قريش وما هو عددهم وما هو عدتهم. فتوجهوا حتى وصلوا قرابة معركة بدر التي وقعت فيها المعركة، وأرسل النبي صلى الله عليه وسلم الزبير وعلي بن أبي طالب يستخبر عن القوم أين هم وكم عددهم. فأمسكوا بأحدهم يسقي لقريش فقال: كم عدد قومك؟ قال: لا أعلم. قال: كم يذبحون؟ قالوا: في اليوم ما بين 9 إلى 10 من النياق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هم ما بين 900 إلى 1000. ثم انتظر النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الموطن، فإذا بالمطر ينزل عليهم ليلة الجمعة صبيحة السبت مطرا عظيما كان ثباتا لأقدامهم وأماكنهم وطمأنينة وراحة. وكان المطر في نفس المكان على الكفار خصبا وضياعا وشتاتا. ثم جلس النبي صلى الله عليه وسلم فأشاروا عليه أن يبنوا له عريشا، وجلس صلى الله عليه وسلم في ذلك العريش يدعو ربه. وكان من دعائه الطويل قال: اللهم إن أهلكت هذه العصبة لن تعبد على وجه الأرض، اللهم وعدك يا رب الذي وعدتنيه، اللهم وعدك. وجلس النبي صلى الله عليه وسلم يدعو حتى سقط رداءه عن كتفه. فجاء أبو بكر رضي الله عنه وحمله وقال: كفاك مناشدة لربك، إنه منجز ما وعدك. وباتوا تلك الليلة بيتة عظيمة جدا ما بين صلاة ودعاء واستغفار، كانت من أروع الليالي قبل ذلك الموقف العظيم. وهنا نقف، وسوف تأتينا أحداث عظيمة. والمشهود لغزوة بدر أن الملائكة دخلوا وقاتلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم، ونروي الروايات العجيبة التي رواها الصحابة رضي الله عنهم، حتى كانوا يفرقون بين قتلاهم الذي قتلوهم بسيوفهم وبين قتلاهم الذي قتلتهم الملائكة. وكيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج من العريش ويقول ويرمي بالتراب على رؤوسهم: ما من أحد إلا وأصابه في عينه، وأنزل الله جل وعلا: وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. هذه الموطن العظيم، وذلك الغزوة بدر الكبرى من أعظم الغزوات التي تمر على تاريخ البشرية، وكانت انطلاقة عظيمة في تقوية الإسلام والمسلمين. بل أن من العجائب ما خرج المنافقون في عهد الإسلام إلا من بعد معركة بدر، لأنهم أصبحت لهم شوكة وقوة ومنعة، كان سبب لإضعاف لمن يريد إيذاء المسلمين، فإما أن يسلم إسلام حق، وإما أن يذهب مع الأعداء، وإما قتله الله يذهب مع المنافقين ويكون منافقا. نقف إلى هذا الحد ونكمل بإذن الله في لقائنا الأسبوع القادم، وسوف يكون الأسبوع القادم آخر درس في هذا الفصل. أسأل الله جل وعلا يتقبل منا ومنكم، وأن يغفر لنا جميعا، وأن يحشرنا وإياكم مع زمرة النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والمشركين. اللهم أذل الكفر والمشركين يا رب العالمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر ولينا على الحق، اللهم أره ونائبه الحق حقا وارزقهم اتباعه، وأرهم الباطل باطلا وارزقهم اجتنابه. اللهم أعز هذه الأمة يا رب العالمين بطاعتك، اللهم أبرم لها أمر رشد يعز فيه أهل الطاعة ويذل فيه أهل المعصية، ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.